أدولف هتلر هو واحد من أشهر وأشد الطغاة في تاريخ البشرية، مؤسس الحزب النازي في ألمانيا ومسؤول عن الحرب العالمية الثانية. Du meine Arbeit für richtig hältst, ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe, dass ich mich in diesen Jahren für dich eingesetzt habe, dass ich anständig meine Zeit verwendet habe im Dienste meines Volkes. Gib du jetzt deine Stimme ab. Wenn ja, dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingetreten bin. السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نهضروا على أدولف هتلر. ما تنساش تخلي معاك لايك وابوني وبارطاجي الفيديو مع صحابك وخلينا في الكومونتير شنو بغيتي يكون الفيديو الجاي. نبداو الفيديو. هتلر تزاد في 20 ابريل سنة 1883 في النمسا. من صغر أدولف هتلر كان عنده واحد المشكل مع باه اللي كان قاصح عليه وكان كيعشق الفن، ولكن ما قدرش يدخل لأكاديمية الفنون. من بعد مشى يعيش في ميونخ في ألمانيا. شارك في الحرب العالمية الأولى كجندي في الجيش الألماني. تصاب 2 مرات وخذ ميدالية على الشجاعة. هذه الحرب خلات فيه أثر كبير، خصوصا مع الهزيمة ديال ألمانيا والمعاهدة اللي فرضوا عليها واللي هي معاهدة فيرساي اللي كانت قاسية عليها. من بعد الحرب دخل الحزب العمال الألماني اللي ولا من بعد الحزب النازي. كان خطيب ممتاز وكان كيعرف كيفاش يستغل الخوف ديال الناس. في 1923 حاول يدير انقلاب في ميونخ ولكن فشل وتحبس. في الحبس كتب كتاب سميتو كفاحي اللي فيه افكار العنصريه والتخطيط باش يوسع المانيا. في اواخر العشرينات وبدايه الثلاثينات استغل الازمه الاقتصاديه العالميه. الحزب النازي ولا مشهور بزاف والناس ولات تقلب على زعيم قوي. في يناير 1933 تعين هتلر كمستشار لالمانيا. منين ولا مستشار دغيا دار النظام الديكتاتوري، كان كيضرب وكيحبس الناس اللي كيعارضوه، منع الاحزاب الاخرى ودار الديكتاتوريه كامله، فرض قوانين ضد اليهود، بدا يقتل وكيعتقل الملايين في معسكرات الاعتقال. هولوكوست كانت من أسوأ الجرائم حيث قتل أكثر من 6 مليون يهودي. في 1939 أدولف هتلر غزا بولندا، وهذا الشيء اللي كان السبب الرئيسي في اندلاع الحرب العالمية الثانية. ألمانيا دغيا توسعت في أوروبا ولكن في الآخر تحالفات ضدها بزاف ديال الدول. الحرب دمرت بزاف. في 1945 مع دخول الحلفاء لبرلين كيقولوا بلي هتلر انتحر 30 ابريل، سال الحكم ديالو وبقى رمز للطغيان والدمار. هتلر هو مثال باش نفهموا كيفاش الانسان واحد يقدر يسبب كارثه كبيره الا كان عنده افكار متطرفه وكراهيه. خاصنا نتعلموا من التاريخ ونبعدوا على العنصريه ونحاولوا نعيشوا في سلام ومحبه. وحتى لهنا كنكونوا سالينا الفيديو، وكملاحظه كندير فيديو قصير باش نتوما ما تملوش ويعجبكم المحتوى. شكرا على المتابعه، ما تنساش تخلي معاك لايك وابوني ودير لنا كومونتير كتب فيه شي حاجه زوينه وتهلاو.